Vécu تاع محرز، est-ce que واحد فينا هنايا كامل يعرف le vécu تاع محرز من مانشستر سيتي لليوم؟ Dans quelles conditions كان يلعب فيها محرز et dans quelles conditions ما كانش يلعب؟ Il a fait que 36 ماتش العام اللي فات. Les conditions de jeu، كي يكون le jeu compacté وتكون مانشستر تلعب في la possession وتكون في التحركات، محرز ما يلعبش، il rentre après. اليوم حنا الفريق تاعنا في les conditions de jeu تاع الامس، محرز كي يكون les espaces، تكلم على الماتش تاع la Colombie، في les espaces il peut utiliser les espaces في le crochet تاعو، par une passe il peut faire sortir il peut éliminer 4 3 joueurs، 3 4 joueurs par une passe. اليوم les conditions de jeu هادو راه عارف بهم المدرب بالماضي، بصح le problème de la relation de محرز et بالماضي، محرز il a contribué في l'évolution تاع بالماضي في هذه ال5 سنوات الاخيره، parce que محرز il s'est entraîné chez un entraîneur اليوم اللي هو راهو placé l'un des meilleurs entraîneurs au monde. المدرب هذا يتعامل، هو يقول انا بدون ارقام وبدون امور ما نقدرش نعمل. اليوم حتى المدرب الوطني في الكلام تاعو ولا تغير، ولا يتكلم بكلمه problème solution، quantification du jeu، بمعنى اليوم هذا. تعرف دير تشكشوكه في الدار؟ تعرفها؟ Sérieux؟ تشكشوكه تعرفها؟ هذه تشكشوكه تاع ياسين. واش راك حاب تقول؟ محرز، انا واش فهمت، محرز Contribuer. Contribuer، فهمني. L'entraîneur.